الله يسألني عن السمع، يسألك عن السمع يلي تسمع الأغاني. والله العظيم ما دمر قلوبنا للأغاني، وأغاني صاخبة باب الناس ما يمشي إلا على الأغاني. آخر شيء يا أخي، ما تخاف من ربي يسلب منك كلمة السمع؟ تكفون يا أخواني اللي عنده أغاني، أترجاكم أبوس إيديكم، الأغاني جيبوها واتركوها من اليوم. والله العظيم ما يخلي نفسك ثقيلة على الصلاة إلا الأغاني، لأن الأغاني تنبت النفاق في القلب. الأغاني تنبت النفاق في القلب. الأغاني بريد الزنا، الأغاني رقعة الشيطان. والله العظيم ما أبالغ لما أقولك إن أول خطوة للتوبة ترك الأغاني. أقسم بالله المغنيين والمغنيات ما حطوا هذه الأغاني إلا يبون يفسدون قلبي وقلبك، وفعلا استطاعوا.